السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم ESBTP Channel. مع تقديم هذه القناة إن شاء الله وتحت رغبة إخواننا في الوطن العربي الغير ناطقين بالفرنسية، سأضيف العربية البيضاء في بعض فيديوهاتنا إن شاء الله، لنبدأ على بركة الله. الغرض الأساسي من قناتنا هو مساعدة الناس والشباب على وجه الخصوص لفهم مجموعة من التخصصات في مجال البناء، يعني الباتيمو والطرقات، لابريفياسيون ديالها هي الفيغدي، بشكل سهل وسلس على شكل مقاطع فيديوهات احترافية وتقنية بحتة، مع أساليب ملخصة بشكل جيد وسهل الفهم إن شاء الله. والاستراتيجية المتبعة لذلك ترتكز حاليا على المواضيع التالية. هناك موضوع dessin et lecture des plans d'architecture dans le secteur de bâtiment، أي رسم وقراءة التصاميم المعمارية في قطاع البناء. والموضوع الثاني يخص étude et dessin des plans de béton armé dans le secteur de bâtiment، أي دراسة ورسم تصاميم الخرسانة المسلحة في قطاع البناء. والموضوع الثالث يخص رسم تصميم الكهرباء دراسته في قطاع البناء، أي étude et dessin des plans d'électricité dans le secteur de bâtiment. الموضوع الموالي يخص étude et dessin des plans d'électricité moyen et basse tension secteur VRT، أي دراسة ورسم تصاميم الشبكة الخارجية للكهرباء الخاصة بالجهد المتوسط والمنخفض في قطاع الطرقات ومختلف الشبكات العمومية. الموضوع الخامس يخص étude et dessin des plans de plomberie, alimentation, évacuation et protection incendie et même l'assainissement intérieur local dans le secteur de bâtiment، أي دراسة ورسم تصاميم السباكة من تزويد بالماء الصالح للشرب ومياه الصرف والحماية من الحرائق، ثم التطهير الداخلي المحلي، وكل هذا في قطاع البناء. الموضوع السادس إن شاء الله سوف نتطرق إلى étude et dessin des plans de VMC ventilation mécanique contrôlée dans le secteur de bâtiment، أي دراسات ورسم تصاميم التحكم في التهوية الميكانيكية في قطاع البناء. الموضوع الموالي يخص étude et dessin des plans de désenfumage dans le secteur de bâtiment، أي دراسات ورسم تصاميم استخراج الدخان في قطاع البناء. الموضوع الثامن يخص étude et dessin des plans de climatisation et chauffage dans le secteur de bâtiment، أي دراسات ورسم تصاميم التكييف والتدفئة في مجال البناء. وبالتالي سوف نتطرق إلى الموضوع التاسع اللي هو étude et dessin des plans de fluides médicaux dans le secteur du bâtiment، أي دراسات ورسم تصاميم الموائع والغازات الطبية في مجال البناء. الموضوع العاشر يخص étude et dessin des plans de gaz dans le secteur du bâtiment، أي دراسة ورسم تصاميم الغاز في قطاع البناء. الموضوع الحادي عشر étude et dessin du plan de réseau local téléphonique dans le secteur du bâtiment، أي دراسة ورسم تصاميم الشبكات المحلية للهاتف في قطاع البناء. والموضوع الموالي يخص étude et dessin des plans de réseau local informatique dans le secteur du bâtiment، أي دراسات ورسم تصاميم الشبكات المحلية في قطاع البناء. موضوع الموالي الثالث عشر يخص étude et dessin des plans de réseau téléphonique public dans le réseau VRD، وأي دراسات ورسم تصاميم الشبكات العمومية في قطاع الاتصالات والطرقات ومختلف الشبكات. الموضوع الرابع عشر يخص كيفية مراقبة تنفيذ مختلف التصاميم داخل الورش، أي comment bien contrôler la bonne exécution sur chantier de chaque lot cité en avant. الموضوع الخامس عشر يخص لافوميتري دو شاك لو، أي التقييم القبلي لكل مجال انطلاقا من التصاميم المرفقة أعلى. والموضوع الموالي ليفيكاسيتي، أي نتكلموا على ليفيكاسيتي انرجيتيك دون لو سيكتور دو باتيمون، أي كفاءة
الطاقة في قطاع البناء. الموضوع السابع عشر يخص ديسان دي بلان داسينيسمون بيبليك، أي رسم تصاميم الشبكة العمومية للتطهير. وسوف يكون هناك تدريب على برنامج بلوك لود الخاص بالتكييف والتدفئة، ce qui signifie une formation en logiciel bloc load de climatisation et chauffage. وكذلك تدريب على برنامج رسم البيانات في لوتوكاد 2D و 3D. الموضوع العشرين يخص بتقديم فيديوهات خاصة بالنصائح والتوجيهات للمبتدئين من أجل الولوج بسلاسة إلى سوق العمل، ce qui signifie des conseils et recommandations d'intégration dans le domaine de travail pour les débutants bien sûr. ملاحظة بسيطة سوف يعني à propos la publication des vidéos ne sont pas soumis au système de classement des sujets، أي أن نشر مقاطع الفيديوهات لا يخضع ترتيب أعلاه. شكرا جزيلا لتتبعكم، لا تنسوا الاشتراك والضغط على لايك ليصلكم كل جديد من فيديوهاتنا، والسلام. شكرا على تتبعكم مرة ثانية.